أحبتي متابعي قنوات شبكة الإعلام العراقي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النفط ونوروز طبعا لحساب الجولة الخامسة عشر من دوري نجوم العراق موسم 24-25. ملعب الساحر أحمد راضي بنادي الكرخ في العاصمة بغداد هو من يحتضن هذا اللقاء. مباراة مهمة للفريقين. نفط طبعا بالمركز السابع 23 نقطة يواجه صاحب المركز 15 نوروز ب 17 نقطة. نوروز النادي القادم طبعا من الشمال من السليمانية، وهنا صورة الراحل مصطفى سعدون طبعا حارس مرمى نادي النفط السابق رحمة الله عليه. إذن النفط ونوروز بطاقم تحكيم اللقاء أحمد جمعة، هنا عادل نعمة مدرب نادي النفط. طاقم تحكيم اللقاء أحمد جمعة، محمد أحمد شاكر، بشار نوفل، علي أحمد شاكر. كحكم رابع بالفار أحمد عسكر وياسر هاشم، والمقيم مهدي فليح. توفيق للنفط والتوفيق لنوروز ولطاقم تحكيم اللقاء. مباراة مهمة للفريقين. نفط طبعا المركز السابع 23 نقطة، نوروز المركز 15. أحمد جمعة الحكم اللي يدير هذا اللقاء، وبداية لقاء النفط ونوروز. طبعا إكرام الضيف نوروز بالأبيض ويلعب من يسار الشاشة، ومدربه قحطان شثير المدرب اللي أتى طبعا خلفا للبرازيلي فيرا. قحطان شثير يلعب بعماد عيسى بحراسة المرمى. خط الدفاع أحمد خالد وائل بن عثمان، دانيال كامي وحمزة عدنان. بالوسط راسكو وكاتوتش بانوم الأثيوبي وإبراهيم محمد. بالمقدمة الثلاثي طبعا كلاوديو أوليفيرا ومروان حسين وآسو رستم. هكذا يبدأ المدرب قحطان شثير، بينما السيد عادل نعمة مدرب النفط، والنفط بالأخضر وعلى يمين الشاشة. وليد عطية بحراسة المرمى. خط الدفاع فاضل كريم، جويل الكاميروني، هناك سامسون دير النيجيري، وحسين طارق. بالوسط الغاني محمد سادات، والبوركيني سامي هن، ستار ياسين، وفي المقدمة أحمد صبري ووليد كريم وحسام جاد الله. فاضل كريم بالصورة، هنا عادل نعمة. موسم أول طبعا مع النفط بنتائج جيدة، وأشرف على تدريب طبعا الحدود نفط ميسان القاسم. عادل نعمة معاه محمد جاسم، ابراهيم عبد نادر، حسين كامل كمدرب للحراس، ومدرب اللياقة فارس جهاد، والدكتور مشتاق كاظم مديرا للفريق. بينما قحطان شثير مع سامر سعيد وحسين جبار مدرب للحراس، رافد سالم محلل، والسيد جيجر عبد الله مديرا للفريق. سلامة والخطأ للقائد وليد كريم. حرة مباشرة، هنا آسو رستم، وهنا وليد كريم أقدم لاعبي الفريق. حرة مباشرة، هذا هدافهم أحمد صبري. عماد عيسى والتوجيه أحمد صبري، 4 أهداف. حاول يلعب الكرة. النفط تترك أحمد عالية خطيرة داخل منطقة الجزاء، ومرت إلى الركنية. ركنية للنفط. هذا سامي هن لاعب القادم من كربلاء مع النفط. النفط طبعا قادم من خسارة من الزوراء 1-3. نوروز فاز على الكرخ طبعا بهدف. ركنية الآن للنفط.
فاضل كريم على التنفيذ، تلعب للنفط عالية داخل منطقة الجزاء، والخطأ وحرة مباشرة لعماد عيسى. قحطان كثير طبعا المدرب اللي أشرف على تدريب الشرطة والطلبة والصناعة والكرخ والنجف، مدرب أتى خلفا للبرازيلي فيرا. 5 مباريات قحطان لا يعرف التعادل، الفوز في 3 مباريات على الكرخ وديالا ودهوك، والخسارة مرتين بال0-2 من القوى الجوية ونفط البصرة، مع الدولي السابق طبعا سامر سعيد. نتائج مقبولة طبعا لهذا المدرب لغاية الآن. شوف عزيزي المشاهد، نوروز 12 مباراة لا يعرف التعادل، 5 انتصارات مع 7 خسائر. آخر تعادل كان مع زاخو في الجولة الثانية في 26/9 من العام الماضي، يعني تتحدث عن 4 أشهر. نادي نوروز النادي اللي 12 مباراة على التوالي لا يتعادل. هذا طبعا حمزة عدنان قادم الجديد لنوروز، لاعب للميناء والزوراء والقوى الجوية والطلبة، ولاعب للنجف، ولاعب للكرخ بالنسبة لي حمزة عدنان. مروان يحاول والخطأ، حرة مباشرة. مروان حسين 5 أهداف، لعب للطلبة ولعب للزوراء واليربيل والنجف. بالنسبة لمروان راجع الكرة لوليد عطية النفط، من هناك سامسون دير موسم ثاني النيجيري، هناك الخطأ على الكاميروني دانيال جامي. قحطان كثير وتوجيهات، لاحظ حرة مباشرة للنفط. النفط طبعا مركز سابع 23 نقطة، 6 انتصارات 5 تعادلات 3 خسائر. نوروز بالمركز 15 ب 17 نقطة. حرة مباشرة بمكان جيد للنفط، أحمد جمعة طبعا صاحب 35 سنة، الطرد والإبعاد. إبعاد أعتقد للمدرب المساعد سامر سعيد. حرة مباشرة، أحمد جمعة طبعا ماجستير علوم فيزياء، 35 سنة. إبعاد للمدرب المساعد سامر سعيد. حرة مباشرة، النفط تحضير من فاضل، راجع الكرة إلى تماس للنفط، تماس للنفط. حسين طارق أمامية بالوسط، راجع الكرة سادات، حرة مباشرة وخطأ. خطأ هذه المرة على حسين طارق، لإبراهيم محمد لاعب الوسط لنوروز.
نوروز طبعا 17 نقطة، 5 انتصارات، تعادل مرتين و7 خسائر. تمرير الآن وليد قريب، تقطع من وائل بن عثمان، هذا التونسي القادم الجديد بالميركاتو الشتوي. سبق اللاعب وائل عثمان للطلبة، راجع الكرة للنفط من هناك، سين طارق حاول يلعب الكرة، المرور، التحضير، سين من اليمين خطيرة للنفط ولكن ابعاد من وائل بن عثمان، راجع الكرة، سادات، محمد صبري احمد صبري. طبعا موسم ثاني جاء من زاخو، هداف الفريق ب4. انطلاق الان احمد صبري ينطلق للنفط، خطيرة كانت، كرة خطيرة كانت. ستار ياسين لعب للطلبة ولزاخو ولنوروز وجاء من نوروز. لاحظ ستار وضاعت، خطيرة الكرة من النفط. طبعا نوروز في 3 زيارات إلى بغداد خسرها جميعا، يعني خسر من الكهرباء والزوراء والقوى الجوية، ولا نقطة لنوروز في زيارته السابقة إلى بغداد، هاي الزيارة الرابعة. وبالمناسبة نوروز خارج ملعبه لا يفوز، يعني 7 مباريات، تعادل مرتين مع كربلاء وزاخو، وخسر 5 مرات، يعني 0-1 من الزوراء ونفط ميسان، 0-2 من نفط البصرة والقوى الجوية، 1-2 من الكهرباء. خطأ الآن على أحمد خالد، سلامة لحسام جاد الله، عنده هدف على نفط البصرة، هذا أحمد خالد، خطأ واضح. حسام لعب للحدود ولعب لنفط البصرة بالنسبة لحسام جاد الله. لا بهذه اللقطة حمزة عدنان، بهذه اللقطة كرة اللعب بالوسط، راسكو قطع، تمرير، صبري حاول يلعب الكرة، تمريرة، سامين والضغط والقطع من الدفاعات إلى الركني. تقطع الكرة من وائل بن عثمان اللاعب التونسي، لاحظ التمرير والدخول وإلى الركنية، ركنية للنفط. حاول طبعا أحمد صبري لكن وائل بن عثمان. ركنية الآن للنفط، أحمد صبري على التنفيذ، كرة اللعب، فاضل، عالية خطيرة والرأسية وضاعت، خطيرة كانت من سامسون دير النيجيري، موسم ثاني، رأسية خطيرة. لاحظ
فاضل كريم والرأسية من سابسندير، وفرصة ضايعة للنفط. محاولة خطيرة كانت للنفط. النفط أقوى خط دفاع بدورنا مع الطلبة، فقط 7 كرات في مرمى. بينما نوروز الأقل تعادلا، يعني عندنا الحدود لم يتعادل، وبعد ذلك يعني تعادلين فقط لهذا الفريق. عالية الكرة بعد هذه المرة حمزة والتماس، هذا حمزة عدنان. بينما هنا راسكو فريق. كرة اللعب، محاولة عالية، النفط، الضغط بعد من حمزة. من هناك جاد الله، قريبة جدا، التحضير، الانطلاقة من أسو لكن أقرب الكاميروني جيول شوفو. انطلاقة الآن للنفط، خطيرة خطيرة خطيرة، تحضير، الله! وليد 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 بهدف جديد للنفط. وليد كريم يفتتح التسجيل بهدف رائع، بهدف جميل من وليد كريم لاعب الخبرة. 9 مواسم مع النفط، أول أهدافه في دورنا. لاحظ الانطلاقة ولاحظ التحضير. صبري الله الله يا وليد، وليد كريم في المكان السليم. صبري حضرها لوليد، الله! وقفت الحارس عماد عيسى. الله الله الله، النفط يسجل. صعبة جدا صعبة جدا، توجيه كان رائع من وليد. وليد بهدف جديد وبقدم من حديد للنفط يسجل الهدف الأول. هدف أول للنفط عن طريق وليد كريم بالدقيقة 15 من عمر اللقاء. تأكيد الهدف، حديث مع الفار، غيابات طبعا النفط، أحمد خالد للحرمان، عندك كرار سالم، علي ياسين للإصابة. أبرز لاعبين غيابات لنوروز محمد دلاور وأحمد محمود. حديث مع الفار والتأكيد للهدف. هل هناك شيء؟ عادل النعمة مع محمد جاسم. إذن هدف أول للنفط عن طريق وليد كريم على حساب نادي نوروز. الآن نوروز سيحاول أن يعدل. النفط يريد أن يضيف هدف ثاني. راح نشاهد مباراة جيدة. كرة بها الوسط، راجعة حمزة، تقطع، سامي، سادات، محمد، من هناك راجعة إلى اللاعب جول، قطع للكرة، انطلاقة وداخل منطقة الجزاء والحكم قريب ويشير إلى الاستمرار. أسو رستم، طبعا هدفين على ديالا وعلى دهوك. بالنسبة لياسو رستم لاعب اللي سبق أن مثل الشرطة ولعب اليربيل ولعب في السالمية الكويتي. اللقطة مع حسين طارق
لا وجود للتسلل بهدف النفط. انطلق صبري والتحضير الرائع لوليد والتوجيه الممتاز والهدف الجميل. هدف للنفط. هل هناك شيء؟ هل هناك بنالتي، ركلة جزاء، الفار والحديث آسو رستم شير بالاستمرارية، لا وجود لشيء، نو بنالتي. راجع الكرة سامسون دير يعيدها لوليد عطية أمامية تقطع من الدفاعات بالوسط. صبري أحمد، انطلاقة هذه المرة من فاضل، عاد لي الكرة من كلاوديو أوليفيرا البرازيلي، عنده هدف على الكرخ، اللاعب الواضح بالصورة. فاضل يلعب الكرة من هناك مع وليد صاحب الهدف، ستار ياسين والتماس، والبن عثمان يقطع الكرة. هذا فاضل كريم موسم ثاني قادم من الديوانية. النفط يبحث عن ثاني، طالت الكرة والى ركلة مرمى، ركلة مرمى. ستار ياسين لنوروز، 17 نقطة لنوروز، مركز 15، فاز 5. جميع انتصاراته كانت في السليمانية في نوروز، تعادل مرتين وخسر 7 مرات، سجل 13 وعليه 17. تمرير الآن، ابعاد لي الكرة من جويل، انجي جويل الكاميروني بالوسط، سادات يلعبها، حاول الآن ستار ياسين يلعب الكرة، صبري أحمد صبري حاول يمر في ساحة لعب فريق نوروز. تمرير، تقطع الكرة من الأثيوبي بانوم، محاولة الآن طالت إلى ركلة مرمى. سلامة لأحمد صبري لاعب النفط. شوف مع كاتوتش بانوم الأثيوبي. سلامة لأحمد، كاتوتش يلعب الكرة لأحمد خالد أمامية، المحاولة مروان قريب، تحضير مارادونا والى الركنيه. القطع كان من فاضل كريم، ركنيه لنادي نوروز. نوروز يحاول العوده في هذا الشوط. هذا كلاوديو أوليفيرا البرازيلي، ركنيه لنادي نوروز. أوليفيرا عالية ومسك جيد بن وليد عطية. طبعا يغيب الحارس علي ياسين بسبب الإصابة. النفط طبعا في فترة الانتقالات الشتوية طبعا استغنوا عن تالا النيجيري وعن أحمد السروري مع الحدود، اللي سجل طبعا يوم امس على الزوراء هدف، وعندهم حسين عباس اعاره لنفط البصره. في فتره الميركاتو الشتوي
تحدث عن عباس ياسين، كوناتي، ويلجنتون البرازيلي، محمد تقي، لكن غيابين مؤثرين، محمد دلاور وأحمد محمود. هذا وليد كريم صاحب الهدف الوحيد لغاية الآن، تونسي. وائل بن عثمان أمامية، محاولة قطع لحرة مباشرة وخطأ لنادي نوروز، خطأ لآسو رستم. آسو رستم والخطأ لنادي نوروز. ممثل السليمانية طبعا، عودة لكرة السليمانية بعد 8 سنوات من الغياب، عادوا في موسم 2021 بقيادة ولي كريم، هو من أعاد نوروز إلى دور الأضواء. عاد الآن ولي كريم مع الكهرباء. نادي نوروز، آسو قريب ومارادونا قريب، حرة مباشرة، حرة مباشرة، آسو قريب، تلعب وإلى ركلة مرمى. علت العارضة، حاول البرازيلي طبعا كلاوديو أوليفيرا، طبعا لقاءات الفريقين 6 لقاءات، أفضلية لنوروز بانتصارين مقابل فوز وحيد للنفط والتعادل 3 مرات. أول لقاء في موسم 21 كانت 0-0، وآخر لقاء الموسم الماضي انتهى بال1-0 لنوروز، وسجل مروان حسين. وعلى هذا الملعب، على ملعب الساحر أحمد راضي، عاد مروان موجود والملعب نفس الملعب، لكن الفريق متأخر لغاية الآن. كاتوج عيد الكرة، الخطأ الآن، حرة مباشرة، هذا اللاعب الأثيوبي كاتوج بانوم. وائل بن عثمان يلعب الكرة لدانيال جامي، أمامية، محاولة، آسو، تمرير، الراية والتسلل. هذا آسو رستم قائد الفريق. لاحظ مروان راجع من التسلل. اليوم بالطاقم التحكيمي عندنا أشقاء 2، يعني واحد مساعد أول محمد أحمد شاكر وعلي أحمد شاكر، والوالد أيضا كان حكم درجة أولى أحمد شاكر، يعني أشقاء 2 في مباراة. حدث هذا الموضوع في دورينا على ما أتذكر، طبعا هيثم محمد علي الحكم الدولي مع الدولي الآخر، مؤيد محمد علي في مباراة واحدة أداروها، واحد حكم وسط والآخر حكم راي، اللي يتمنى له طبعا حكم المساعد الدولي مؤيد محمد علي، يتمنى له الشفاء العاجل والعودة إلى الملعب. تلعب الكرة، محاولة، صبري، تمرير لفاضل، ستار ياسين، راجع الكرة، سامحين مرة أخرى، تمرير، محمد سادات قريب، عاد للكرة، مروان، التحضير هذه البرة مع آسو، محاولة خطيرة الإبعاد من سامسون دير، وهنا الخطأ، حرة مباشرة، خطأ لستار ياسين للنفط وعلى كاتوتش بانوم قادم من نادي سان جورج الأثيوبي.
الموسم الماضي لقاءاتهم 2 لنوروز في بغداد وفي نوروز، 3-1 و1-0. في نوروز. ابراهيم توميو لاعب اللي انتقل للزوراء وسجل يوم امس على الحدود، وهناك سيفان عمر. بينما في لاعب افريقي طبعا، شوف بهالست مباريات لاعب افريقي نيجيري مثل الفريقين وسجل في شباك الفريقين، اوكيكي افولابي، لعب للنفط سجل مع النفط، ولعب لنوروز وسجل مع نوروز. اوكيكي عالية الكرة، اوكيكي مع نوروز في مباراة 2-2 سجل مع روان تيليس، بينما اهداف النفط كانت لدينيس اونتوي، واوكيكي سجل طبعا مع النفط في مباراة 3-1، هو سجل الهدف الوحيد. فأوكيكي أفولابي النيجيري مثل الفريقين وزار شباك الفريقين في 6 مباريات. الراية والتسلل على كلاوديو أوليفيرا، صدارة طبعا للزوراء ب31 نقطة. بعد ذلك الشرطة 30، القوة الجوية الثالث 28، زاخو رابع ب25 نقطة، ودهوك بالمركز الخامس ب24 نقطة. صبري أحمد صبري، لكن القطع من وائل بن عثمان مدافع نوروز. تمرير الآن، تحضير سامهين، لكن قطع للكرة. انطلاق الآن بالوسط، راسكو يلعب الكرة، طالت إلى ركلة مرمى. ركلة مرمى، هذا راسكو فريق، ومعنى كلمة راسكو بالعربية يعني الصادق. أحمد جمعة أول مباراة يديرها للفريقين هذا الموسم. وليد عطية أمامية، عم السادات والخطأ، حرة مباشرة على الغاني محمد سادات، حرة مباشرة لفريق نادي نوروز، تلعب من كاتوتش بانوم. حمزة عدنان يلعب الكرة إلى اليمين، أحمد خالد يحاول بالكرة، نوروز تقطع، تمريرة، وليد يحاول، خطيرة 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 للنفط، وليد كريم، وليد وتحضير، ذهبت من هناك. ستار ياسين، عالية الكرة، جاد الله عالية، ابعاد للكرة، ستار قريب، والخطأ على فاضل. انطلاق الآن بالوسط، سامهين، انطلاقة من ستار، تحضير، تمرير، وليد قريب، لكن تصل إلى الحارس عماد عيسى. 33 دقيقة يا من تتابع العراقية الرياضية في كل مكان. النفط يتقدم بهدف لوليد كريم على حساب نادي نوروز في الجولة 15 من دوري نجوم العراق موسم 24-25. راسكو إلى كاتوتش الأثيوبي، من هناك تمرير، كلاوديو يحاول لكن التغطية حاضرة. فاضل
حاول يلعب الكرة مع صبري والخطأ. حرة مباشرة بهذه اللقطة لنادي نوروز. شوف الخطأ على أحمد صبري. أحمد خالد، هذا الكاميروني جويل، أنجي جويل، طبعا جاء من كربلاء. عم السادات والخطأ، بطاقة صفراء على الغاني. عم السادات لاعب النفط. شوف مع راسكو فريق حمزة عدنان بمكان جيد، أخطر من الركنية لنادي نوروز. تلعب من حمزة قريبة جدا، والإبعاد من وليد عطية إلى الركنية. عصبي جدا وحقه يعني يتكلم مع المدافعين. لاحظ الرأسية الخطيرة كانت ركنية الآن لنادي نوروز، عالية داخل منطقة الجزاء، ابعاد من وليد عطية، راجعة مرة أخرى، وآسرستم، وبعيدة إلى ركلة مرمى لنادي النفط. يعني النفط أكثر مبارياته كلين شيت، يعني تتحدث عن 11 مباراة شباك نظيفة. أمامية الكرة، راجعة لإبعاد هذه المرة. السرستم قريب، مروان، الراية والتسلل. ركلة حرة غير مباشرة. محمد أحمد شاكر حكم المساعد الأول. لاحظ مروان والتسلل. فرق اللي تعاني يعني المركز 17 نفط البصرة، 18 الكرخ، الحدود بالمركز 19، والمركز الأخير لديالة ب5 نقاط. يعني 4 مباريات على نهاية المرحلة الأولى، ولدينا المرحلة الثانية. ممكن التعويض لجميع الأندية، في أندية بالأماكن الدافئة. والبطاقة هذه المرة على سامسون دير، لاعب النيجيري، بطاقة صفراء. وبالسلامة لمروان حسين، هداف فريق نادي نوروز ب5 أهداف. هذا سامسون دير، موسم ثاني. أعتقد الموسم الماضي كان 5 أهداف إلى 6. المدافع الهداف مع النفط سامسون دير، لكن هذا الموسم ما مسجل غاية الآن. حمزة قريب، عدنان، وليد عطية، توجيهات، والبرازيلي قريب أوليفيرا، كلاوديو مع حمزة. تلعب عالية الرأسية، الله، حلوة الكرة إلى الركنية. مروان حسين برأسية رائعة،
لكن وليد عطية صاحي لهذه الكرة. لاحظ، خطيرة كانت، رائعة من البرازيلي لمروان. العارضة اعتقد الى ركلة مرمى، ما مسها الحارس، ركلة مرمى تلعب بالوسط. حمزة امامية، مروان قريب، قطع من فاضل، صبري، سامعين قريب في صراع مع الاثيوبي كاتوتش. من هناك لحمزة عدنان، انطلاقة من اليسار، طالت الكرة الى التماس للنفط. مباراة لنوروز متتالية لا يعرف التعادل، 5 انتصارات مع 7 خسائر لهذا الفريق. دانيال الجامي حاول يلعب الكرة، تمرير من راسكو قريبة جدا، والخطأ خطأ هذه المرة على إبراهيم محمد. لاحظ التدخل، ما كان خطأ موجود، يعني تدخل حسين طارق على الكاميروني أنجي جويل. على أي حال حرة مباشرة أمامية من وليد، قريبة جدا، راجع الكرة بها الوسط، إبراهيم محمد، حمزة من هناك، تبرير أحمد خالد قريب، تقطع الكرة، انطلاقة صبري، أحمد صبري، أحمد يحاول للنفط، تبرير، كرة مباشرة وخطأ. هذا السورستم المهاجم اللي دائما ما يعود، وائل بن عثمان من هناك، أوليفيرا غير من اليسار إلى اليمين، انطلاقة الآن، مروان، حسين، نوروز، مروان يحاول من الجهة اليسرى والراية والتسل، ركلة حرة غير مباشرة. لاحظ الانطلاقة، سامسون دير وحسين طارق بالصورة. هذا وليد عطية، كرة اللعب، حسين عيدها لوليد، أمامية الكرة، كاتوتش، إبراهيم من هناك، طالت الكرة، كلاوديو أوليفيرا والتماس لنادي نوروز. حمزة يلعبها مع الأثيوبي بانوم، وصراع على الكرة والخطأ. حرة مباشرة، هذا جاد الله حسام، اعتقد هناك بطاقة ربما على حمزة. حمزة عدنان او على اوليفيرا، خلينا نشوف، كلاوديو اوليفيرا، هناك بطاقة صفراء اشار الحكم، لمن؟
اي نعم اكو بطاقة لكلاوديو اوليفيرا. عالية الكرة للنفط، قريبة جدا، تقطع من كاتوش الاثيوبي مرة اخرى. ستار حاول يلعب الكرة، ستار ياسين لابعاد السادات، تحذير مع سامي هند. النفط لسامي، قريبة جدا داخل منطقة الجزاء والكرة الى الركن. وليد كريم صاحب الهدف. الركنية الآن للنفط، التقدم للنفط بهدف أتى بالدقيقة 15 عن طريق وليد كريم. ركنية الآن تلعب لفاضل، فاضل كريم يلعبها إلى التماس. سنلعب في الوقت بدل الضائع. تقدم للنفط على حساب نادي نوروز. رستم فاضل كريم للنفط، تلعب لصبري، حاول يمر احمد والى الركنيه. بدأ النفط ضغط على مرمى نادي نوروز. احمد خالد 3 دقائق كوقت بدل ضائع. 4 ركنيات للنفط، 2 لنادي نوروز لغاية الآن. أحمد صبري عالية داخل منطقة الجزاء وطالت الكرة إلى ركلة مرمى. حاول طبعا سامي هند البوركيني القادم من نادي كربلاء. عماد عيسى أمامية الكرة، فاضل قريب، تقطع من سادات، راجع لعماد نادي نوروز. عالية الكرة، حاول حسين طارق من هناك والتماس. هذا كلاوديو اوليفيرا مارادونا اللاعب البرازيلي اللي حصل على بطاقة صفراء. شوف مع حسين طارق، قريبة جدا. جاد الله حسام بالوسط، ابراهيم محمد راجع الكرة، تمرير الآن من هناك حمزة عدنان والمحاولة إلى إبراهيم محمد، راجع لحمزة، تمريرة والانطلاقة. مروان قريب، بعد لي الكرة من سامسون دير والراية والتسلل. رستم والتسلل. ثواني أخيرة على نهاية شوط المباراة الأول. اللقطة الماضية كان دانيال قامي، هذا وليد كريم صاحب الهدف. قد تكون الكرة الأخيرة. سامي هند، جاد الله، حسام، سادات، محمد، تلعب لستار، فاضل كريم، تمريرة لستار ياسين وطال. صافرة الحكم أحمد جمعة تنهي أحداث شوط المباراة الأول. انتهى طبعا بتقدم النفط على حساب نوروز بهدف عن طريق وليد كريم بالدقيقة 15 من عمر اللقاء. بعد الاستراحة سنعود إن شاء الله إلى اللقاء. تنقطع، واه جول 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 جول. اسرع هدف لبديل، اسرع هدف لبديل. كان البديل لو قاس في مرمى
ديالا سجل بعد 43 ثانية، لكن بأقل من 43 ثانية يسجل البديل محمد الباقر عبد الرحمن، يسجل الهدف الأول بالدقيقة 37 بأول كرة يلمسها وبيسارية مباغتة على يسار الحارس عبد العزيز عمار، يسجل أول أهداف المباراة كأسرع هدف للاعب بديل بأقل من 43 ثانية. كان أسرع هدف للاعب بديل للوغاس لاعب الشرطة في مرمى ديالا عندما سجل بالثانية 43، الآن يسجل بأقل من ذلك ويحرز هدف التقدم في كرة مباغتة على مرمى الحارس عبد العزيز عمار بأول كرة يمسها البديل اللاعب محمد الباقر عبد الرحمن ويسجل أول أهداف المباراة. 1 لهذا اللاعب ولفريق القاسم. العالية على القائم الثاني، هنا الإبعاد يحاول دون سنتويو المتابعة، جول! ماذا هناك؟ مثار جسام، ماذا هناك؟ يذهب بنفسه وهدف! هدف لمصلحة نادي الحدود، الهدف يتم احتسابه. الكرة لم تخرج، لكن بعد العودة للفار الهدف يتم احتسابه. حسين ضياء الذي يسجل أول أهداف هذا اللقاء لمصلحة نادي الحدود. الحدود الآن يتقدم على نادي ديالا، وبهذا التقدم يغادر المركز رقم 20، والديالا الآن في المركز الأخير، والحدود يذهب المركز 19. هنا اللقطة باقر عطوان لاعب الكرة لم تخرج. نعم، الكرة لم تخرج، وهنا الكرة المشتركة تصل لحسين ضياء الذي يصوب الكرة ويسجل أول أهداف هذا اللقاء، هدف أول لنادي الحدود. حسين ضياء الآن يتقدم لنادي الحدود بعد ركنية ومن ثم عادت ولعبت من باقر ضياء داخل منطقة الجزاء. الكرات الثابتة تكون الحل للميناء أو لنفط البصرة داخل منطقة الجزاء. الميناء يسجل هدف أول. الله على مجتبى علي، الله على المدافع المتميز المتألق مع الميناء، الله على مجتبى علي، يسجل هدف جميل للميناء برأسية يسجل، والميناء يتقدم على فريق نفط البصرة بهدف لا شيء. هدف للميناء لا شيء نفط البصرة. الله على مجتبى، الله على الارتقاء، مجتبى يرتقي من أمام الجميع ويسجل هدف جميل. لاحظ الإعادة ومجتبى علي يسكنها على يسار حارس المرمى مجتبى علي يسجل بمرمى مجتبى محمد. لاحظ الإعادة والرأسية والتحكم بهذه الطريقة، يضع الميناء بهدف تقدم على حساب نفط البصرة. الحارس المتخصص برد الركلات الجزاء، رد 3 جزاء في دورينا، ومهند عبد الرحيم يسجل الثاني للميناء. جول للسفانة للميناء عن طريق ركلة جزاء، ومهند عبد الرحيم يضعها على يمين حارس المرمى مجتبى محمد حارس مرمى فريق نفط البصرة، والميناء يسجل ثاني أهدافه في هذا اللقاء في ديربي البصرة. مهند عبد الرحيم بكرة قوية وصعبة على مجتبى محمد، وهدف ثاني لفريق الميناء. 2 الميناء لا شيء. فريق نفط البصرة أمام ردة الفعل للاعبي الاحتياط لفريق الميناء خلف المرمى لفريق نفط البصرة، ومهند عبد الرحيم اللاعب والكابتن والخبرة. ركنية الآن تلعب من كلاوديو، هنا الراسية، يا الله، جول! هدف أول لمصلحة نادي نوروز بعد ضغط البداية. نوروز نجح من استثمار هذه الركنية وتسجيل هدف عن طريق مروان حسين. رأسية صعبة جدا على حسين حسن وجماهير نوروز. شاهد
ورأسية مروان حسين، وتفاعل كبير لجماهير نوروز مع هذا الهدف. هدف جميل لمصلحة نادي نوروز. شاهد ركنية متقنة من أوليفيرا بالمقاس على مروان حسين، ومروان حسين يسجل 5 أهدافه. الهدف الخامس لمروان حسين في هذا الموسم بعدما سجل في مرمى النجف ومرمى الطلبة. الواقع يقول بأن الشرطة لديه على المدرجات. أوه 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 جول لفرسان المملكة، لفرسان المملكة. سجاد جبار يسجل أول أهداف المباراة. جول لنفط ميسان. هذا الحضور الممتاز يظهر لنا. سدد على يمين حارس المرمى. هذه التسديدة يوه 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 يوه. الله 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 على نفط ميسان، الله على فرسان المملكة. يتقدمون بأول أهداف المباراة في الدقيقة 20. يظهر لنا الكابتن سجاد جبار. حسين علي للشرطة، تمرير الكرة، هذه فرصة، جول. الله، جول. هدف التعادل للشرطة الآن، للقيثارة قبل الخروج من الشوط الأول. الشرطة يعدل ويعود. الله على المرور، الله على التمرير، وبعد ذلك سجاد جاسم اللي ما كذب خبر، ولكن يوه على المرور الممتاز من قبل حسين علي. مرر الكرة، قدم الكرة على طبق من ذهب لسجاد، وسجاد اللي ما كذب خبر، وبالتالي يظهر لنا سجاد آخر. داوود يناظر المرمى، وين سيضع الكرة، وربما سيكون تصدي من أحمد باسل ديمي. داوود يتقدم، الله، بأقدام سنغالية وفرحة ميسانية، بأقدام سنغالية. الله يا ديمي، الله يا داوود، الله حط الكرة في الزاوية. السنغالي يتقدم بهدف ثاني لفرسان المملكة. عودة مرة أخرى، محمود المواس بتمريرة لميمي. الله، إنه العازف الذي لا يتوقف، إنه العازف الذي لا يغيب. عازف أنغام الشرطة، عازف أنغام القيثارة. ميمي مهند علي يظهر لنا ويسجل هدف التعادل الآن. جول ثاني للشرطة، هدف ثاني للشرطة من الكابتن، من العازف، من الهداف، يصل ل9 أهدافه. الله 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 على ميمي، الله على مهند علي. محاولة مستمرة تبقى لمصلحة الشرطة عالية. إبعاد ثالث، الله ثالث، جول ثالث للشرطة. ظهر محمود العقيد. ثالث للشرطة، هدف ثالث للشرطة من خلال الكرة الماضية. المدافع والحارس وخطأ مشترك من خلال اللقطة الماضية. خروج
غير موفق لحارس المرمى، وبمجرد انه وضع راسه فيها محمود المواس ليتقدم الشرطة بالهدف الثالث. ثلاثية للشرطة الآن مقابل هدفين لنفط ميسان والشرطة، وهو ناقص العدد يتقدم، ومحمود المواس 5 أهدافه من خلال هذا الموسم. مباراة ب5 أهداف لغاية الآن. الله الله على المباراة، الله على روعة المباراة، الله على قيمة المباراة التي يقدمها لنا نفط ميسان فرسان المملكة. هذا ينتظر وذاك لا يريد أن يشاهد، وذلك يغمض عينيه، وبالتالي ننتظر على يتقدم. الله، جول ثالث، هدف ثالث. عدل النتيجة على سعد في مباراة كبيرة، في لقاء مثير وكبير. 3-3 سجل علاء سعد، حط الكرة في المرمى. هذه الإعادة. يوه هدف ثالث، وبالتالي الكرة كانت صعبة. يسجل الثالث الآن، 3 مقابل 3، 6 أهداف من خلال هذا اللقاء. ياهي مباراة كبيرة. صقور الجبال، ركنية عالية، خطيرة خطيرة خطيرة، باشنج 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 باشنج، عبد الله لصقور الجبال في غاية الجبال. الله الله الله، أهل الجبال في شباك القادمون من بغداد. باشنج عبد الله برأسية، لكن هناك الفار. هدف أول لصقور الجبال في غاية الجبل. هل هناك شيء؟ لاحظ. لاحظ اللقطة. درويش والمدافع، هاي اللقطة. كريم درويش، باشنج عبد الله، ليد هوك أول والجمال، العقدة للقوى الجوية. لاحظ جورجيس، هاي اللقطة، مدافع اعتقد كان رسلان مع كريم درويش، لكن كمل عليها باشنج عبد الله. شيركو كريم بالمكان السليم، جول لأربيل. هدف للإمبراطور بمرمى الأنيق في الركلة جزاء. لاحظت ياسين في زاوية والكرة بزاوية أخرى. شيركو كريم قائد نادي أربيل بهدف جميل بمرمى الطلبة. هذا الهدف والتعادل في 13. انطلاق الآن، خطيرة، جول النيجيري أموتو. لاحظ الانطلاقة، اعتقد هدف سليم، لكن يبقى القرار للفار.
هنا صورة هنا. يلا شباب اصرف جايه جايه هجومات ايزي ايزي سادات ايزي سادات هاي بلاش واي كان آسو رستم. هذا اللاعب أحمد خالد مدافع نادي نوروز النفط، وعادل النعمة يلعب بوليد عطية بحراسة المرمى، فاضل كريم، جويل الشوفو، حسين الطارق، وسامسون دير. هناك سامحين، محمد سادات، ستار ياسين، وليد كريم، أحمد صبري، وحسام جاد الله. ركنية الآن لنوروز، كلاوديو أوليفيرا يحاول يلعب الكرة، أنجي جويل الكاميروني وحكم اللقاء يعيدها. كرة اللعب كلاوديو أوليفيرا قريبة جدا، مطالبة بركلة جزاء. حكم اللي يدير اللقاء أحمد جمعة، يساعد محمد أحمد شاكر وبشار نوفل وعلي أحمد شاكر. هذه اللقطة دانيال جامي الكاميروني ليأتي من الدوري البلغاري، كان يلعب ب لوكوموتيف البلغاري. بانتظار الفار، هل هناك ركلة جزاء؟ ننتظر القرار. الفار و أحمد جمعة حكم اللي يدير اللقاء. هل هناك كانت ركلة جزاء باللقطة الماضية؟ بانتظار القرار من غرفة الفار. يبقى التقدم للنفط وبهدف. هل هناك بنالتي؟ لا وجود لشيء. فاضل كريم للنفط، تمرير قطع هذه المرة من أحمد خالد، إبعاد من سامسون دير إلى التماس. أحمد خالد لنادي نوروز، نادي نوروز يحاول أن يعدل بداية الشوط الثاني، والكرة إلى الركنية. خمس مباريات للنفط على ملعب الساحر أحمد راضي، فاز 3 مرات على الميناء وزاخو والحدود، وتعادل مع الكهرباء وخسر من الشرطة. الركنية الآن، ركنية الآن لنادي نوروز، ضغط منذ بداية الشوط. حمزة عدنان على التنفيذ. نادي نوروز تلعب عالية قريبة جدا، ابعاد من الدفاعات. مرة أخرى من هناك لحمزة، عالية خطيرة، والحارس والراية والتسلل. هذا كاتوج بانوم الأثيوبي، بينما هنا وليد عطية. لاحظ تدخل كان من الأثيوبي، وكانت الراية والتسلل. انتصارات نوروز طبعا 5 بالواحد 0
على الكرخ وعلى الطلبة. 2-1 على ديالة، 3-1 على دهوك، 2-1 على النجف. تعادل مرتين مع كربلاء وزاخو وخسر 7 مرات. 0-1 من نفط ميسان والزوراء، 0-2 القوى الجوية نفط البصرة، 1-2 الكهرباء والحدود، 1-3 من القرمة. هذا الحارس وليد عطية. بينما هنا وليد كريم صاحب الهدف الوحيد. هل هناك شيء؟ الفار أحمد عسكر حكم الفار والحديث مع أحمد جمعة. المباراة القادمة للفريقين النفط مع الطلبة، ونوروز سيبقى في بغداد ليواجه الشرطة. أحمد جمعة طبعا صاحب 35 سنة، ماجستير علوم فيزياء، أول مباراة يديرها للفريق. رستم وبانتظار قرار الفار. مفروض شوية أسرع. عادل النعمة مع محمد جاسم. عادل النعمة مدرب النفط ونتائج جيدة، معاهم نجم الزوراء السابق طبعا إبراهيم عبد نادر. هل هناك شيء؟ يعني مرت أكثر من دقيقتين على هذه الحالة. وأحمد جمعة نظرة من سامسون دير وتسلل. لاحظ التسلل، اي فعلا كاتوج الاثيوبي كان بالتسلل. وليد عطية امامية، قطع من احمد خالد الى التماس للنفط. نفط سابع الترتيب ب 23 نقطة، نوروز المركز 15 ب 17 نقطة. يبقى الزوراء بالصدارة ب 31 نقطة، ثم الشرطة 30، قوى الجوية ثالث ب 28، وزاخو ب 25 نقطة. اليوم الختامي طبعا اللي هي الجولة 15 لدينا لقاء الكهرباء والطلبة ونفط البصرة وزاخو، وتختتم مباريات الجولة 15. فاضل قريب، ستار عيدها، سادات ابعاد لي الكرة من الكاميروني جويل. احمد خالد تلعب، ابراهيم بالوسط، سامي هين محاولة، حسام جاد الله داخل منطقة الجزاء، سادات محمد مع حسين طارق، نفط تمرير من سامسون دير، راجع الكرة سهلة جدا من وائل بن عثمان إلى الحارس عماد عيسى. أمامية من عماد، كرة بها الوسط، راسكو قريب مع إبراهيم، والخطأ حرة مباشرة للغاني محمد سادات. هذا إبراهيم محمد لاعب نادي نوروز باللقطة الماضية، وهنا أيضا مروان حسين كان بالصورة، هداف الفريق طبعا مروان ب5 أهداف. هذا محمد سادات، سامسون دير أمامية للنفط،
حمزة عدنان يطالب بتماس، لكن التماس للنفط. انتصارات النفط الستة: 1-0 على الحدود والكرخ والميناء، 2-0 على زاخو والقرمة ونفط البصرة. قريبة جدا. جاد الله يعيد الكرة لسامي هند، تلعب، يحاول حسين، عالية رأسية لكن سهل. احمد صبري لكن سهلة لعماد عيسى، حارس مرمى نادي النفط. تعادل 5 مرات للنفط، 0-0 طبعا مع نفط ميسان والقاسم وديالة والكهرباء، وتعادل بال1-1 مع النجف. انطلاقه الان من اليمين، حسام جاد الله، محاولة خطيرة للنفط، ستار والى ركلة مرمى. ستار ياسين بمحاولة للنفط. خسائر النفط كانت من الشرطة 0-2، من القوة الجوية بهدف، و1-3 من الزوراء. لاحظ ستار ياسين والمحاولة مع كاراسكو باللقطة الماضية. الفار، وهل هناك ركلة جزاء؟ قحطان كثير. اللقطة الماضية. لا وجود لركلة جزاء، راح يشير بالاستمرارية. اي نعم. هذه اللقطة لأحمد خالد، كرة اللعب، جاد الله حاول بالكرة، راجعة لي حمزة، يلعب الكرة، آسو رستم قريب، والراية والتسلل. سلامة لآسو رستم لاعب نادي نوروز. لاحظ اللقطة الماضية، الموسم الماضي نوروز كان بالمركز السابع ب56 نقطة، والنفط كان بالموسم الماضي المركز 11 ب46 نقطة. عالية الكرة، مروان قريب، ابراهيم محمد حاول، حرة مباشرة وخطأ لنادي نوروز الجهة البعيدة. خطأ على فاضل كريم. حمزة عدنان متخصص بالكرات الثابتة لنادي نوروز. عالية الكرة داخل منطقة الجزاء، ومسك جيد كان من وليد عطية. نفط طبعا أقدم تأسيسا من نادي نوروز، تأسس عام 79 85 86 بالدوري الممتاز. أفضل مركز النفط حصل عليه بتاريخه، والموسم 2016 مركز ثاني بعد القوى الجوية بقيادة المدرب حسن أحمد. أسماء مرت على النفط، يعني تتحدث عن جعفر عمران، زكي يحيى، الراحل ناصر حسين، هناك مطاع أيوب، مشتاق كاظم، علي حسين ياسين، علي رحيمة، محمد قاصد، سامر سعيد، سامال سعيد، نور صبري، حيدر محمود، نزار علي، حسن هلال، شاكر عبود، محمد جاسم، وكذلك الحارس وعد عبد الوهاب. اسماء
دائما ما يقدم النفط إلى الأندية الجماهيرية. قطع للكرة، محمد سادات يلعب الكرة من هناك، طالت على ستار وتماس لنادي نوروز. داخلين الدقيقة 61، تقدم للنفط بهدف لوليد كريم على حساب نادي نوروز. سامسون دير أمامية، حاول وقطع الكرة حسام جاد الله، عنده هدف وحيد على نفط البصرة. حاول حسام، طالت الكرة إلى تماس نادي نوروز. أعتقد يعني أشاهد لاعب يجري تمارين الأحمر، ربما في طريقة إلى التغيير بالنسبة لقحطان شثير. 5 مباريات لقحطان شثير لا يعرف التعادل، 3 انتصارات وخسارتين. خسر من القوى الجوية ونفط البصرة، وفاز على الكرخ وديالا ودهوك. انتصارات نادي نوروز ال5 فقط على ملعبه. هذا مروان حسين هداف الفريق ب5 أهداف. أحمد خالد نادي نوروز حاول يلعب الكرة، ستار قريب، آسو رستم بعد للكرة من دفاعات النفط، راجع الكرة، وائل بن عثمان يترك الكرة لأحمد خالد. نوروز انطلاقة من هناك، أوليفيرا حاول وإلى ركلة مرمى، ركلة مرمى لنادي النفط. راسكو فريق، وهنا آسو رستم. تغيير أول، إبراهيم يترك المباراة إلى لاعب آخر. هذا باكو يلقبونه سيفان عمر. سيفان عمر بديلا لإبراهيم محمد في منطقة الوسط في أول تغيير للمدرب قحطان شثير من أجل تنشيط منطقة الوسط. وائل بن عثمان أمامية، الراية والتسلل، تلعب الكرة، الانطلاق الآن، حاول حسين بالكرة، كاتوتش لاعب اللي يشترك، سيفان عمر يعيدها لحمزة عدنان في الوسط. محمد سادات، ستار يعيدها إلى وليد عطية. النفط وإلى التماس، كلاوديو أوليفيرا بالسلامة. نفط طبعا النادي اللي تأسس عام 79 وهو من ال85 بالدوري الممتاز ولم يهبط. أكيد الشخصية الإدارية الكبيرة أبو شوقي السيد كاظم محمد سلطان هو عراب الكرة النفطية. كرة اللعب أمامية، محاولة، ستار. طبعا نجلة ولد الدكتور مشتاق كاظم هو مدير للفريق. انطلاق الآن من اليسار، محاولة
فاضل حصل الكرة للنفط عالية داخل منطقة الجزاء، خطيرة داخل منطقة الجزاء لكن طالت. كان سامي هين قريب، كاتوتش بانوم قطع للكرة، وحاول الآن صبري وبعيدة من أحمد صبري إلى ركلة مرمى. حاول أحمد صبري بالكرة الماضية بن عثمان يلعب الكرة، السرستم تمريرة خطيرة لكن خروج موفق لوليد عطية. هذا كلاوديو أوليفيرا البرازيلي. ست مدربين لغاية الآن ما بين الاستقالة والإقالة في دورينا. ستار حاول بالكرة، ياسين حاول المرور، أحمد صبري راجع لفاضل، سادات محمد سادات والتسديدة لكن على العارضة. صادق حنون طبعا ترك ديالة للتونسي يامن الزلفاني، حيدر عبد الأمير ترك الحدود لثائر جسام، القطري وسام رزق ترك القوى الجوية للؤي صلاح، أحمد صلاح ترك الشرطة للمصري محمد عبد العظيم، البرازيلي جوربان فيرا ترك نوروز لقحطان شتير، والمصري هيثم شعبان ترك الكرخ لأحمد عبد الجبار. دانيال قامي أمامية، سامسون دير يقطع تمريرة محاولة، السرستم خطيرة لكن التصدي حسين طارق راجع الكرة خطيرة لإبعاد من دفاعات النفط. جاد الله يحاول حسام لكن التغطية حاضرة. حمزة عدنان نادي نوروز حاول بالكرة، حرة مباشرة وخطأ. الواحد صفر، أول مرة للنفط بالواحد صفر. صراع على الكرة، سامسون دير مع البرازيلي وتماس، حمزة قريب، سامسون دير توجيه والتنبيه. هذا كلاوديو أوليفيرا، طالت الكرة إلى ركلة مرمى. حاول الأثيوبي كاتوتش بانوم أحمد صبري، هذه النعمة طبعا والنفط وبنفس الأسماء لم يجري أي تغيير، بينما تغيير وحيد كان لقحطان شتير، أشرك ستيفان عمر بديلا لإبراهيم محمد. حاول الآن جاد الله حسام قريبة وبذكاء طبعا من حمزة عدنان إلى ركلة بر. لاعب اللي يمثل الميناء والزوراء والجوية والطلبة والنجف والكرخ. من هناك تمرير بالوسط، محمد سادات، سامي هين، النفط يحاول قطع للكرة، السرستم تمريرة، سامسون دير يقطعها، جاد الله قريب والتماس للنفط. 70 دقيقة يا من تتابع قنوات شبكة الإعلام العراقي في كل مكان. تقدم للنفط بهدف عن طريق وليد كريم، أتى بالدقيقة 15 من عمر اللقاء.
كرة اللعب أو الدقيقة 16. تمريرة محمد سادات إلى الجهة اليمنى، حسام جاد الله راجع الكرة لسام سندير، تمرير جاد الله وتماس لنادي نوروز. هذا آسو رستم، كرة بها الوسط، كاتوش يقطع بالكرة، تمرير محاولة صبري، أحمد صبري، لكن حارس عباد عيسى. تمرير الآن سامين قريب، كلاوديو أوليفيرا، وتقطع من فاضل كريم إلى التماس، تماس لنادي نوروز. قريبة جدا سيفان، كاتوش قريب، رأسية خطيرة كانت، مروان حسين برأسية لنادي نوروز، لكن مرت بجانب القائم الأيسر. لاحظ جانب على يسار وليد عطية حارس المرمى. وليد اليوم طبعا بديل للحارس علي ياسين بداعي الإصابة. عاد النعمة والابتسامة، مدرب اللي يحقق النتائج المميزة. والدكتور مشتاق كاظم كان قريب مدير الفريق. مواسم عديدة لمشتاق، تحدث ربما عن أكثر من 18 موسم مع النفط ولم يترك النفط. خطيرة وركلة جزاء، ركلة جزاء لنوروز. آسو رستم وركلة جزاء، ركلة جزاء لنادي نوروز. لاحظ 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 آسو رستم وسامسون دير، والتدخل كان من الكاميروني جيول تشوفو. أنجي جيول الكاميروني يتسبب بركلة جزاء، لا يتردد أحمد جمعة. بنالتي، ركلة جزاء، هو اللي يسبب بركلة الجزاء وهو اللي راح ينفذ. آسو رستم طبعا هدفين على دهوك وعلى ديالا. احمد جمعة يقول لي ستار ياسين الفار يشيك ويعطيني خبر، وبالتالي عاد النعمة وبنالتي، ركلة جزاء. الفار هل هناك قرار؟ واضح صوته من السموع والله. احمد جمعة احمد جمعة يدير المباراة بهدوء، يعني بدون تشنج وبهدوء، والفار ويرجع يا وائل بن عثمان. ننتظر، هل هناك بنالتي؟ ركلة جزاء. والله كان الله بعون الحكام، والله الحكم ترى مهمته صعبة جدا جدا جدا، يدير المباراة لفريقين وعليه أن مبدأ العدالة، وعليه شوف ايش قد يتكلم وايش قد يقنع.
الفار، وهل هناك ركلة جزاء لنوروز؟ نادي نوروز آسو رستم قريب، ركلة جزاء، قرار صحيح، بنالتي. آسو رستم ووليد عطية وعادل نعمة ما يشوف ركلة الجزاء. آسو رستم لنادي نوروز. رستم آسو يتقدم، آسو وليد، آسو هدف التعادل، هدف التعديل لنادي نوروز، ويحتفل على طريقته الخاصة. 1-1 الآن، يتنفس قحطان كثير، والتعادل بال1-1. آسو رستم يعدل لنوروز ويصل الهدف الثالث، وسجل على ديالا وعلى دهوك، ويسجل على النفط. لاحظ وليد بزاوية والكرة بزاوية، وهدف التعديل لنادي نوروز. 1-1 الآن. طبعا حدثت في 2022، كان دينيس أنتوي للنفط وكلاوديو مارادونا هو لنوروز. 1-1 حاصلة ما بيناتهم. تعادل الآن. آسو رستم يعدل لنادي نوروز. كرة اللعب بالوسط، سيفان عمر حاول بالكرة، راجع سامي هين أمامية، صبري قريب، أحمد صبري للنفط، راجع الكرة عالية والإبعاد من الدفاعات. آسو رستم صاحب الهدف الكابتن، شوف اللقطة اللي رجعت للكرة من هناك. فاضل قريب، عالية الكرة، محاولة والحارس عماد عيسى يبعد الكرة، تصل لسامسون دير. اعتقد حيدر حسين في طريقه الى الاشتراك بنادي النفط كورقه اولى للسيد عادل نعمه، هذا مهاجم. سامي هين يلعب الكره، سين طارق راجعه الى النيجيري، سامسون دير يخرج الكره بكل روح رياضي. آسو رستم بالسلام. آسو رستم بالسلامة. حيدر حسين سيشترك بصفوف النفط. جاد الله يترك المباراة بأول ورقة لعادل النعمة، حسام جاد الله، ويشترك حيدر حسين، لاعب اللي يمثل صناعة ولعب للطلبة بصفوف فريق نادي النفط. كرة اللعب قريبة جدا، سامي قريب، سادات وبعيدة، محمد سادات وبعيدة إلى ركلة مرمى لفريق نادي نوروز.
هذا الغاني محمد سادات، هنا سامسون دير، والاثيوبي كاتوتش بانوم كان قريب. لاعبين سيشرك شوان محمود. كرة اللعب، محاولة، انطلاقة الآن. حسين يحصل الكرة. هناك تغيير، ربما كلاوديو أوليفيرا سيترك المباراة. مروان حسين يترك المباراة للأردني محمد زريقات. وأحمد خالد يترك المباراة. شوان محمود. كرة اللعب عالية، طبعا الأردن زريقات أتى من النادي الصلب الأردني مع نادي نوروز. كرة اللعب، ستار يلعب الكرة من هناك مع فاضل، راجع الكرة بالوسط، تمرير الآن، راجعة لسبسوندير إلى اللاعب جويل كاميروني، من هناك لفاضل، عالية، النفط يحاول، قريبة جدا والإبعاد من الدفاع. هذا حيدر حسين المهاجم اللي اشترك منذ دقائق. ركنية للنفط، ركنية للنفط. فاضل كريم يلعب الكرة عالية، بعد للدفاعات مرة أخرى، النفط قريب، حيدر مع كاتوتش، حمزة إلى الأمام، أنجي جول كاميروني، سامي هند، تمريرة، حسين طارق حاول بالكرة، بعد من دانيال قامي بالوسط، سادات، سامي هند، تحضير صعبة جدا، الصبري يحاول لكن قطع للكرة. التمرير الآن، محاولة الآن، ابعاد من محمد زريقات اللاعب الأردني، راجعة سامسون دير بالوسط، سادات، محمد، تقطع، كاتوتش الأثيوبي، قراءة جيدة، وسامهن يبعد الكرة، لاعب النفط لوائل بن عثمان، دانيال قامي نادي نوروز،
والدقائق الأربع الأخيرة. هذا الكاميروني دانيال جامي، بينما هنا سامي هن. تمريرة من سامي، النفط عالية وخطيرة. صبري من هناك، تترك لستار. ستار التحضير مع فاضل داخل منطقة الجزاء، محاولة خطيرة لكن ابعاد من حمزة عدنان. بالوسط اوليفيرا، سين طارق حاول يلعب الكرة، خطأ وحرة مباشرة. شاهد عمار غالب في طريقه الى الاشتراك مع علي ماجد بصفوف فريق النفط. واحد لغايه الان. وليد كريم للنفط وآسو رستم لنادي نوروز. فاضل كريم، أنجي جول الكاميروني ليسبب بركلة الجزاء. جول عيدها لوليد عطية. إذا ما تعادلوا الفريقين سيكون أول تعادل لقحطان شتير منذ استلامه المهمة بعد فيرا. كاتوتش الأثيوبي، ستار قريب وحرة مباشرة وخطأ. سادات يترك المباراة وسامي هن. يشترك علي ماجد ويشترك عمار غالب بصفوف النفط. فاضل كريم يلعب الكرة لعلي ماجد، عالية للنفط، خطيرة لكن يبعد من الدفاعات مرة أخرى. سين طارق لعطية. وليد، المحاولة الآن. وليد كريم صاحب الهدف يحاول يمر، قطع الجيد. كاتوتش يلعب الكرة، دانيال جامي يحاول بالكرة لكن بعيدة. علي ماجد لعمار غالب. النفط، عمار حاول يلعب الكرة. حيدر حسين بدلاء تلعب. سين طارق حاول يمر للنفط، غالب قريب. تمرير عمار والابعاد هذه المرة بيقوم. النفط يحاول الآن. علي ماجد، سامسون دير. الدقيقة الأخيرة سنلعب في الوقت بدل الضائع. طالت الكرة وتصل لعماد عيسى حارس المرمى. بعد 12 مباراة متتالية لنادي نوروز لم يتعادل، سيكون التعادل الأول. قطع للكرة، محاولة. أحمد صبري يحاول بالوسط. علي ماجد تمريرة للنفط، محاولة الآن لكن إبعاد من الدفاعات من وائل بن عثمان. فاضل كريم، علي ماجد. 8 دقائق تعادل بالواحد بين النفط ونوروز.
كرة اللعب من هناك، فاضل تمريرة، ستار راجع الكرة مرة أخرى عالية داخل منطقة الجزاء، قطع من وائل بن عثمان. آسو رستم تقطع من الكاميروني جول، تمرير ستار ياسين إلى الجهة اليمنى، الخطأ وإلى التماس. آسو رستم طالب لاعبيه بالهدوء. حمزة عدنان بالوسط، كاتوتش قطع للكرة، عبار غالب تبرير، الراية والتسلل. هذا حيدر حسين، تسلل على صاحب الهدف والكابتن. اليوم الكباتن اثنينهم سجلوا، وليد كريم للنفط وآسو رستم لنادي نوروز. الانطلاق الآن، سامسون دير علي ماجد بالوسط، تمرير لسامسون دير، دانيال قامي يقطع الكرة. اللقطة الماضية سين طارق، حرة مباشرة وخطأ لوليد كريم. حرة مباشرة في مكان جيد على الكاميروني دانيال قامي، راح يعيدها الحكم، حكم قريب وعصافرة وأحمد جمعة مع طاقم التحكيم، أعتقد أداروا مباراة جيدة. فاضل كريم، النفط يبحث بهذه الكرة عن هدف، فاضل قريب، صبري ووليد، فاضل كريم عالية داخل منطقة الجزاء ومسك من عماد عيسى. 4 دقائق مرت، 4 دقائق متبقية، التعادل بالواحد بين النفط ونوروز لحساب الجولة 15 من دوري نجوم العراق موسم 24-25. نفط سجل أولا عن طريق وليد كريم وعدل آسو رستم لنادي نوروز. الانطلاق الآن، آسو رستم حاول بالكرة، تسديدة لكن تصل لوليد عطية. وليد أمامية للنفط، قطع من وائل بن عثمان إلى التماس. إسماعيل أحمد سيشترك بديلا لكلاوديو أوليفيرا البرازيلي، يترك المباراة. أوليفيرا ترك المباراة. إسماعيل أحمد اشترك، عالي الكرة لا وجود لي شيء. سلامة لعماد عيسى. اللقطة الماضية اعتقد مع حيدر، شوف اللقطة الماضية كانت مع حيدر حسين، هذه اللقطة عماد عيسى
السلامة لعماد عيسى والسلامة لحيدر حسين. 6 دقائق مرت ودقيقتين متبقية. المباراة القادمة للفريقين النفط سيقابل الطلبة ونوروز سيواجه الشرطة. لما انتهت المباراة يعني نفط سيبقى بمركز السابع ب24 نقطة يتساوى مع الطلبة ودهوك أعتقد سيكون سادس فارق المواجهات عن الطلبة. أو سيبقى سابع. لم يحقق الانتصار لا على الطلبة ولا على دهوك. سيبقى الطلبة سادسا، النفط سابع، ونوروز بالنقطة 18 سيبقى بمركزه بالمركز 15. قحطان كثير وجقر عبد الله مدير الفريق. فريق يعني هاي مباراة سادسة لقحطان كثير، يحتاج الوقت. رمم الفريق ببعض الأسماء، استغنى عن بعض الأسماء. نتائجه مقبولة لغاية الآن، يعني 5 مباريات، هاي السادسة. 3 انتصارات بأول تعادل لقحطان كثير. عماد عيسى بالسلامة حارس مرمى نادي نوروز. الجولة 15 مع الهدف أن يكون عندنا 310 هدف ب 147 مباراة. يبقى بالصدارة ميمي مهند علي طبعا مهاجم الشرطة ب10 أهداف، بعد ذلك علاء عباس ب8 بالمركز الثاني. السلامة لعماد عيسى. أعتقد ستكون 3 دقائق لأن الوقت بدل الضائع انتهى. ربما سنلعب 3 دقائق أخرى. عماد عيسى حارس المرمى الوحيد اللي تتوقف المباراة لعلاجه، لأن علاج حارس المرمى يكون في الملعب. السلامة لعماد عيسى. حتى الإضافة خلاص. يقول حتى الإضافة خلاص. أحمد جمعة لا يقل عن 3 دقائق أو 4 دقائق ستكون الإضافة. مباراة متتالية لنوروز لا يعرف التعادل. آخر تعادل في السنة الماضية في شهر 9 مع زاخو. والبطاقة البطاقة الصفراء ستكون حاضرة. اعتقد لعماد عيسى. بطاقة صفراء لعماد عيسى.
عماد عيسى حارس مرمى نوروز. العودة الآن لحمزة. بعد للكرة من حمزة بالوسط، ستار ياسين من هناك الانطلاقة والخطأ وحرة مباشرة لياسر رستم صاحب هدف التعديل بالواحد واحد من ركلة جزاء. 3 أهداف لياسر رستم بالدوري لغاية الآن، سجل على الديالة وعلى دهوك. حرة مباشرة محمد زريقات يلعب الكرة، الأردني خرجت الكرة لتماس لنادي نوروز. كرة اللعب راجعة لشوان عالية، ابعاد لي الكرة امامية، دانيال القامي من هناك لسيفان، سيفان يلعب الكرة، راسكو فريق وتصل للحارس وليد عطية. النفط وليد، تعادل بالواحد واحد، دقائق الأخيرة. ستار من هناك، شوان محمود، ابعاد لي الكرة، حاول حسين طارق والخطأ. حرة مباشرة لوليد كريم للنفط، وليد كريم في هذه اللقطة مع دانيال قامي الكاميروني. فاضل كريم يلعب الكرة قريبة جدا، خطيرة داخل منطقة الجزاء والإبعاد من حمزة. حمزة عدنان يبعد الكرة وإلى ركلة مرمى. هل هناك كان تسلل باللقطة الماضية؟ الراية حاضرة، التسلل الآن. دقيقة أخيرة على عمر اللقاء. وائل بن عثمان أمامية من وائل لوليد عطية حارس مرمى النفط. وليد للنفط عالية، بن عثمان يبعد الكرة، اسماعيل احمد قريب، عمار غالب يلعب الكرة، حيدر حسين عالية وخطيرة لكن تصل لسيفان عمر بالوسط. شوان محمود، راسكو حاول التمرير، اسماعيل احمد، هجوم الان، حمزة عدنان يفقد الكرة لعلي ماجد، راجع لوليد، وصافرة الحكم أحمد جمعة تنهي مباراة النفط ونوروز لحساب الجولة 15 من دورنا. التعادل بالواحد واحد بين النفط ونوروز. سجل النفط أولا عن طريق طبعا وليد كريم، وعدل آسر رستم لنادي نوروز. إذن التعادل بهدف ما بين الفريقين. ألتقيكم مباريات قادمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.